المراجعة الله الله بنفسيته وبما تبقى من طاقة له. يعني احنا المفروض هاي الطاقة هيك نظل محتفظين بها، وشوية شوية احنا نزيدها شيء ويا حتى بس نقول يابا ها ما ضل شيء، بس وصلت، ها بس هاي دفعة، يلا هاي بعد روح. الطالب بنهايات السادس وتحديدا بعد نصف السنة، شوف الطالب نهايته نص السنة، انا عندي هاي قناعة، الطالب نهايته نص السنة، ورا نص السنة الطالب مجهد ومنهك وتعبان وما له خلق، لان هو ما يبدا بشهر العاشر اخوان، هو يبدا بشهر السادس، السابع والثامن والتاسع والعاشر و11 و12 و1 وثاني ترى 9 اشهر. يعني مو انا لو تخلي لي بشهر 9 اشهر هم ما اتحملها. هسه لو ترجعني طالب سادس وابدا من شهر السادس واصل الشهر الثاني هم اتعب، اقول لك يابا هاك الكتاب وحتى ما اريد كل شيء، اريد ارتاح. فالطالب فما بالك بفترة مثل هاي الفترة العصيبة، هاي الفترة ترى بالمناسبة نفسية الطالب مهمة، يعني انا دائما اوصي الطلاب بنفسيتهم خلال هاي الفترة. لا تحتك يعني لا تحتك باي احد، لان خلي ببالك انه نفسيتك هي تريد تتخربط حتى تشمر الكتاب، يعني شايف انه.